Hello everyone, welcome to my channel Let's Learn English Together. أهلا وسهلا بكم في قناة لنتعلم الإنجليزية معا. اليوم إن شاء الله الدرس سيكون سنة رابعة متوسط Triphthongs، ثلاثية الأصوات. الآن نبدأ أول شيء بالتعريف. تتكون كلمة Triphthongs من جزئين، tree تعني 3 أي ثلاثة، وphthongs أي أصوات. الآن نذهب إلى تكوينها. تتكون من 3 حروف صوتية vowel sounds، يعني هنا لما نتحدث عن الأصوات راح دائما نتحدث عن vowels ليس consonants، الحروف العادية، وهم 5. الآن نبدأ في شرح A. أين رأينا A؟ رأيناها في diphthongs، يعني في ثنائية الأصوات A، وأضفنا هذا الرمز الذي يسمى شوا. A ينطق آية، آية، أويا، آوا and آوا، وتتشكل من 5 diphthongs، يعني هذه الديفثونغز ثنائية الأصوات أضفنا لها رمز جديد وسميناه شوا. في الإنجليزية هذا الرمز يسمى شوا. هذا تعريف بالنسبة لي triphthongs. الآن نذهب إلى بعض الأمثلة. Now examples. أتيت ببعض الأمثلة مع شرح بسيط وسهل لتريفثونغز، يعني إن شاء الله يكون مساعد للتلميذ، لأن تريفثونغز and diphthongs ليس لهم قاعدة، أو بصفة عامة الصوتيات ليس لهم قاعدة في اللغة الإنجليزية إلا قليل فقط. لذلك على التلميذ أن يتعود على تريفثونغز بالقراءة الدائمة والاستماع الدائم. هذا هو للتحكم في الصوتيات في اللغة الإنجليزية. نبدأ أولا بتريفثونغ number 1. We have E and شوا. تنطق أو تكون تكسر الكلمة. كيف ذلك؟ we have ليس player، لا نقول player كما تراها هكذا، وإنما نقول clear. أي ماذا تفعل؟ we have triphthong في آخر الكلمة clear. ماذا تفعل triphthongs؟ تكسر الكلمة clear clear. we have lear clear معناها لاعب، lear معناها كاذب، lear وليس liar lear. we have peer وتعني دافع، peer peer وليس pair، ليس liar ليس player، وإنما clear lear and peer. هذا triphthong number 1. triphthong number 2. we have a and e and شوا. على التلميذ أن يفرق بين شوا and الأ، لأن شوا تكون كحرف الواو مقلوب، وأ تكون a small letter. we have fire وليس fear fire. ماذا تفعل لنا triphthong number 2؟ تفتح الكلمة. كيف؟ نفتح آية تصبح آية وكأنه 2 من الأ، آية آية. fire fire. lions ليس fear كما قلت fire، وليس هنا lions يعني ليون يعني بالفرنسية أسود، نقول lions lions وليس lions. lions lions أي فتحت لنا الحروف الأولى ثم سكون lions. we have buyer buyer تعني مشتري، buyer فتحت لنا أولا الحرف الأول ثم buyer. we have here لكي تكون واضحة buyer buyer buyer. fire lions buyer. we have number 3. ويا او اي and شوا. الواو فيها سكون ثم يا. ماذا نقول في الكلمة royal وليس royal royal. حذاري، ليست royal وإنما royal royal. لدينا ضمة في أول الكلمة ثم سكون ثم فتحة ثم سكون. أي ماذا نأخذ الحرفين اللذان في الوسط، الواو والياء، سكون في أول والياء مفتوحة. ويا loyal. we have loyal loyal وليس loyal ليس loyal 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 وتعني محلي، royal معناها ملكي. الآن نذهب إلى هذه الكلمة employer employer. نترك الجزء الأول، نتكلم عن القبل triphthongs. إذن هو حرف لا. ماذا فعل؟ ضم في اللا ثم وسكون ثم فتحة. ماذا فعل لدينا؟ وفيها سكون ويا. إذن كيف تنطق؟ employer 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 employer. هذا هو النطق الصحيح له. الآن نذهب إلى number 4.
و فيها سكون و فيها ضمة أو عفوا فيها فتحة. we have شوا O and شوا. we have slower وليس slower. لدينا سكون ثم ضمة ثم سكون ثم فتحة ثم سكون. slower معناها ببطء. lower معناها منخفض. lower سكون ثم فتحة للواو الموجودة في الوسط. ثم نوى معناها نوح. حرف سكون ثم و فيها سكون ثم فتحة ثم سكون في الأخير. نوى لا نقول كما تنطق or ناوى or something else. نقول نوى. هذا هو النطق الصحيح. الآن نذهب إلى آخر تريفتونغ. we have A and O and شوا. تنطق أوى. كيف ذلك؟ we have tower ليست tour وإنما tower، يعني فتحت لنا الكلمة من الأول حتى الأخير ثم حدث السكون. tower. we have shower يعني فتحة ثم سكون. tower. hour يعني our نحن. shower تعني حمام. tower تعني برج. هذا كان بالنسبة لبعض الأمثلة والتعريف للتريفتونغز. هذه الرموز ماذا قلنا عنها سابقا؟ عبارة عن حروف يونانية تترجم الأصوات في اللغة الإنجليزية. كما قلنا أن اللغة الإنجليزية أو الكتابة في الإنجليزية تختلف عن النطق يترجم بالحروف اليونانية. هذه هي سميت ديفتونغ and تريفتونغز وبعض الصوتيات الأخرى مثل الفاولز. هذا كان بالنسبة كما قلت للأمثلة والتعريف. نذهب الآن إلى التطبيق للشرح أكثر. We have a task. I classify the words in correct pronunciation. أصنف الكلمات حسب نطقها الصحيح. We have coward. الكلمة الأولى coward. إذن كيف كان النطق؟ كا ثم word. إذن ها هي دي أو يعني تريفتونغ التي تخصها هي أو. إذن نكتبها هنا coward. ثم لدينا كلمة الأخرى we have wire. لدينا مفخمة ومفخمة آية. إذن wire. ثم لدينا dialogue. إذن بالتقريب نفس wire. dialogue آية. dialogue. ثم لدينا الكلمة التي بعدها steer ليس steer كما قلنا الإنجليزية كتابتها تختلف عن نطقها. نقول steer وليس steer. لدينا الكلمة التي بعدها we have كما نراها players ليس players تنطق أو تكتب players. إذن هي هنا players. we have soar. لا نقول sour. we have soar. لدينا و سكون ثم و أخرى مفتوحة. ها هي دي soar. هكذا يكون النطق. we have lawyer ليس lower. هنا بالنسبة للقانون lore. إذن هي oil. هي دي. we have also greer. إذن grey. إذن أين نكتبها؟ يعني grey we have with dialogue and كما قلنا grey هنا. لدينا also other words. we have sprayer. نقول sprayer كما or sprayer هنا sprayer. we have also other word. we have prior. كيف أين تكون prior. إذن هي prior آية مثل wire and dialogue and also
other word. We have soya. soya مثل نطقها مثل lawyer lawyer soya soya. We have biological biological. أين تقع؟ biological يعني مفخمة ثم يا biological biological. We have quantifier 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 مثل biological quantifier. fire. We have also buyer buyer نفس النطق آية buyer. buyer. We have rower rower or rower مثل sower rower rower. لدينا also blower نقول blower وليس blower حذري نفس الكتابة لكن النطق يختلف نقول blower مثل coward blower blower. We have betrayer لا نقول betrayer إنما betrayer هنا betrayer betrayer. We have last word we have plower plower تكون مثل coward and blower. كما قلنا آخر كلمة plower plower مثل coward and blower. كان هذا بالنسبة للتطبيق بالنسبة للتريفتونغز. يعني صحيح أنه درس نوعا ما صعب لأنه ليس فيه قاعدة ثابتة وإنما هو يعتمد على النطق والاستماع يعني على التلميذ أن يأخذ بعض الكلمات من الكتاب or another words يعني من الابليكيشن بعض التطبيقات بالنسبة للنطق من بلاي ستور يعني ويتعلم نطق الكلمات يعني يستمع ولا يحفظ. يعني في هذا الدرس diphthongs and triphthongs يحتاج إلى الفهم والاستماع. لذلك أنصح التلاميذ يعني في فترة الامتحانات والاختبارات وخاصة البيام أنهم يستمعوا كثيرا للكلمات بالنسبة triphthong and diphthong. إن شاء الله يكون التطبيق مفهوم. إذا ما فهمتوش أي شيء اتركوا لي في التعليق. وأيضا إن شاء الله في الأيام المقبلة راح ندير نماذج امتحانات واختبارات وفروض إن شاء الله تكون في المستوى ونتقدموا في الدروس وتكون مفهومة مبسطة. ما تنسوش تدعموني بالاشتراك في القناة واللايك. إلى اللقاء. Goodbye.